أنا سناء بن سليمان. كنا نمشيو، دخلت انخرطت فيها من عام 2020 presque أو 5 سنين انخراط. والله الفكرة حلوة برشا، عجبتني. يزي من القعاد في الدار، صغار، واحد يلزم وصل لعمر معين يولي يتلهى بروحه، يخرج يشوف الناس، يبدل شوية في حياته، حاجة جديدة، يتعرف على ناس جدد. والله هذا هو الدافع. الجمعية كلنا نمشي بدلت فيها برشا حاجات. بالحق بالحق، أنا ما كنتش نخرج بالكل، ما كنتش نخرج لرحلات، لا نخرج، ما نعرفش برشا بلدان تعرفت عليهم هنا في الجمعية. مغامرات، sport، محلاها بصراحة، تجربة حلوة برشا، تعلمت فيها الصبر، المثابرة. يعني ما كنتش، تو أنا عمري 52، يعني ما عمريش لا عملت sport لا جريت لا حتى شيء. وليت نجري في les marathons ونمشي نعمل في les randonnées في الجبل، بشوية بشوية بشويه، وليت نعمل في مسافات طويله. يعني تعلمت شوية صبر شويه. بالحق بالحق بدلت لي برشا حاجات في حياتي جمعية ال marche كلنا نمشي. فكرة في كلنا نمشي وفي الخرجات، راهو معناها خرجت حمام بورقيبة، نسيتها عاماش هي لا محالة، أما حلوة برشا في الثلج، وقتها عامتها ثلج. وبالحق بالحق تعرف قيمة الجمعية اللي انت منخرطت فيها، تعرف اللي وراك ناس، بالحق ناس كل رجعت، الكيران الكل رجعت، واحنا تعدينا ودخلنا وبتنا وعشنا التجربة محلاها. وبالحق بالحق حلوة ذيك، قعدت في مخي برشا، راسخة في الذاكرة متاعي. تجربة حلوة برشا مع كلنا نمشي، وبالحق بالحق من غير رمي ورود.